شبيبة القبائل تتعاقد مع شركة أديداس. نهاركم مربوح. Voilà, c'est un bon démarrage du côté des sponsors. شبيبة القبائل دات un contrat de sponsoring مع شركة أديداس. ان شاء الله تكون ils ont bien négocié. ان شاء الله هنا négociaو مليح ال contrat هدايا، و دوكا حابين la transparence، الشفافية، ويعطونا تفاصيل، les détails تاع هاد العقد هذا، le contrat هذا، تاع تفاصيل تاعو، باش ما نخلوش le louche يدور علينا، يدور بينا كيما مع الادارة القديمه، او signa او الاخر جاب دراهم، الاخر واسمو هو اللي يخلص les joueurs. Non، هذه الخدمة تاع bricolage هذه. انا حابين حاجة de concret، حاجة ملموسه. هذا واش انا حابين مع الادارة الجديده. الادارة الجديدة لازم تعلن على كل صغيرة وكبيره. Façon on leur souhaite bon vent ان شاء الله. C'est un bon début هدايا. كما قلنا لازم نشوفوا، نسمعوا التفاصيل. Allez, bonne journée.